Hello guys، شلونكم؟ راح اسوي قيمر. هذا heavy whipping cream، نسبة الدهون بي 50%. فرغت هاي العلبة كلها هنا. نفس العلبة قست الكمية، ضفت بيها حليب، يعني هنا فرغت حليب كامل الدسم. ايش راح اسوي؟ اخليهم على نار، خليته على نار هادئة عما شوي يحمى وبعدين ابلش. بعد بارد باعه. خلي هاي الرغوة كلها تطلع لي فوق. خليته على نار وسط قبل لا يفور، راح اخليه ساعتين على النار. بلش يفور، راح اخليه على نار هادئة مدة ساعتين. هنا اخليه مدة ساعتين. ها بلش يفور، قبل لا يفور هسه راح اطفيه عمود لا تتخربط. هاي خليته على هاي النار الهادئة كلش مدة ساعتين. بعد شلون هادئة مدة ساعتين. قيمر، اشوفكم قيمر، بيض، كليتشة، قيمر، شاي حار. Happy Easter ابو كريس. حبيبي happy Easter. شوف هذا شلون راح نطلع. قيمر، وهذا قيمر العيد. باعوا شلون قيمر ما تولي. وهذا قيمر العيد، باعوا شلون قيمر. وهذا قيمرنا، باعوا شلون قيمر مسوية للعيد. خليه اصب الشاي. ساندويتش. هنا دا اسوي كيك. بعيونك. نصب الشاي متخدر زين.